بكل حاجه. دلوقتي هنطلع بقى ايه على الكابينه. يلا. أول مرحبا بكم في الأقصر. الأقصر بلدنا بلد سواح. أنا النهاردة في الأقصر وده أول يوم ليا، والنهاردة على طول جيت في أول زيارة ليا في الأقصر في معبد الكرنك. يا ترى هنشوف إيه جوه؟ ده اللي هنعرفه مع بعض، بس أنا متوقع إن إحنا هنشوف حضارة، يعني أقوى حضارة وأكبر حضارة في التاريخ. يلا بينا علشان نخش مع بعض معبد الكرنك. صباح الفل. انا دلوقتي قمت وزي ما انتم شايفين كده ايه لبست وجاهز على المفاجأة اللي بيقولوا لي عليها. مش عارف مفاجأة ايه الساعة 5 الفجر دي، بس انا دلوقتي جاهز عشان اعرف المفاجأة. وده تاني يوم او ليلة اول تاني يوم. يلا بينا عشان نعرف هنعمل ايه او ايه المفاجأة بتاعتنا النهاردة. خلاص تمام، ورايحين دلوقتي متجهين. فانتوا معانا ايه في الطريق. قوي ولسه بيتحرك. تجربة بجد مثيرة جدا، عمري ما جربت زيها في حياتي. يعني كنت على ارتفاع 550 متر في تاني يوم في الأقصر، وشايف كل المعابد دي وكل الحاجات دي من فوق، حاجات صغيرة جدا. حتة تجربة مفيش بعد كده، لازم تجربوها مع شركة اكستنشن عشان هي اللي ادتني الفرصة إن أنا أعمل التجربة اللي انتوا شفتوها معايا. دلوقتي بقى احنا خلاص عرفنا المفاجأة اللي كانت موجودة، وراجعين علشان نرجع على المركب تاني اللي احنا بقى هنشوفها النهاردة اكتر مع بعض. بس دلوقتي هنشوف ازاي احنا جينا ورحنا والرحلة كانت كلها عاملة ازاي. دلوقتي رايحين على طول على المركب تاني علشان عندنا مزار تاني هنا في الأقصر، وبعد الأقصر هنسيبها خالص وهنتحرك بالمركب او بالسفينة اللي احنا راكبينها علشان نزور اماكن تانية. انتوا لسه معانا؟ طب كويس قوي. زي ما قلت لكم كده ان احنا هنوريكم المركب برنسس سارة في كذا وقت مش ورا بعض كله، علشان طبعا رحلتنا فيها احداث كتيره جدا وحاجات كتيره جدا. دلوقتي هوريكم مكان تاني خالص ممكن نقعد فيه في الوقت اللي احنا هنبقى عندنا وقت يعني نقعد فيه على البرنسس سارة. فاحنا دلوقتي هنروح على البار على طول عشان لسه عندنا كمان مزارات وحاجات تانية هنزورها، بس تعرفوها انتوا بقى بعد ما نشوف البار. ودلوقتي زي ما قلت لكم هوريكم ده صالون بار او البار بتاع المركبه مع بعض. ماشي تعالى. ده البار بتاع السفينه تايتانيك. لا سارة مش تايتانيك، احنا في سارة. ايوه انا عارف يا حسن ان احنا في سارة. وهنا بقى البار تقدروا، وده شغال 24 ساعة، تقدروا تطلبوا من خلاله كل العصاير، كل الحاجات اللي انتوا عايزينها، قهوة، نسكافيه، كل حاجة. وكمان ممكن تقعد هنا وتاخد صور حلوة قوي وهتشوف فيو على النيل عالمي. غير كده كمان هنا بيعملوا بالليل في الحتة اللي ورا دي، ده الستيج المفروض بيعملوا فيه بقى
حفلات كل يوم بالليل، حفلات نوبيه، حفلات شرقيه، كذا حاجه. وكمان وانت في الكابينه تقدر تكلم خدمه البار وهيجي لك على طول اللي انت عايزه لحد هناك. بس هما خطوتين كده كده مش مستاهله يعني، بس قاعده حلوه قوي. بالظبط قاعده حلوه جدا. متقسم لجزئين. الفرنتشر عالميه بجد يعني خطيره جدا. ممكن ايه تيجوا كده معايا اوريكم بقى القعده الأضعف خالص بصراحه. واهم من كل ده حقيقي في المكان هنا على برنسس سارة في المركب دي كل الحاجات الاحترازيه بتاعه الكورونا متبعينها مش 100%، 900%. يعني مثلا اللي قاعدين عليه دوت كاتبين حفظ المسافه بتبقى ازاي، التباعد بيبقى ازاي، حفظ المسافه ما بين الاثنين. كل الاستاف بلا استثناء في ال 24 ساعه لابسين الجلافز، لابسين الكمامات، معاهم السانيتايزر على طول. ما فيش حد بيخش من الجيت او البوابه بتاعه المركب غير لما بيترش كله من اوله لاخره، واحنا داخلين واحنا خارجين. بجد انا بقيت اعمل كده اكتر بسببهم كمان. واليوم التاني في الاقصر، ودلوقتي احنا قدام معبد حتشبسوت. عايز اقول لكم ان انا بقالي يومين ولسه دلوقتي الساعه 1:30 الظهر وعملت زيارات كتيره جدا، معابد كتيره جدا، وحاجات احلى كمان من المعابد عملناها. ده غير النايل كروز اللي انا كنت فيها واللي لسه مكمل بيها لحد الاسوار. دلوقتي عايز اقول لكم ان احنا قدام معبد حتشبسوت، هنتفرج على حاجه اثريه بقالها 7000 سنه. الحضاره يا جماعه هي دي حضاره مصر، وعلشان كده مصر ام الدنيا. لسه مكمل معاكم الاقصر، والنهارده اليوم الثاني وانا متحمس جدا بصراحه، لان التجربه كلها فيها حاجات كتيره جدا، واليوم بقى كبير جدا وبعمل فيه حاجات كتيره قوي. دلوقتي احنا في معبد وادي الملوك، وهنشوف احدى المقابر بتاعه الملوك مع بعض وهنتفرج عليها. بس عايز اقول لكم بجد انا لسه كنت في رحله الصبح، ودي الزياره الثانيه ليا. حقيقي التجربه ممتعه جدا جدا جدا، وكل حماس واكسايتد على الاخر ان انا اشوف معاكم المقبره وبقيه المقابر كلها في وادي الملوك. يلا بينا. يا صباح الورد ومن على سارة. دلوقتي احنا رايحين الساعة 7:15 نفطر، لأن الفطار بيكون على المركب من الساعة 7 للساعة 8، ولازم بنخلص 8 شارب علشان بيبقى عندنا زيارات كتيرة جدا ومحدش بيستنى بصراحة، شغل أجانب قوي يعني. فاحنا هنفرح فاحنا هنفطر دلوقتي على طول، بعد كده هنقوم ايه رايحين نشوف عندنا ايه النهارده. ومن هنا بنبدأ ناخد أول طبق معانا علشان نشوف هنفطر ايه. المفروض ما افتحش كده، بس أنا بعمل كده علشان الشيف بيعمل بيض. صباح الخير يا شيف. صباح الجمال. ده عندنا كرواسون أو كافيه. فول طبعا، عايز معلقة فول بس كده، شكرا. وبعد كده عندنا كمان ده سوسيس مطبوخ ده، ولا بتقولوا عليه اسمه ايه؟ ماشي بس خلاص، حلو قوي كده. وبعد كده عندنا ايه؟ بيض مسلوق. بيض مسلوق. لا هو يا جماعه اهو بيض مسلوق، رز بلبن. طبعا انت الفطار بيبقى كل يوم هو بس في حاجات بسيطه بس اللي بتتغير. يعني ده الرز بلبن ممكن يبقى بليله. بليله شعريه باللبن. بليله شعريه باللبن. الطماطم بالجبنه بتبقى مثلا في كده يعني. اللي هي الحاجات البسيطه الصغيره. في حاجات اساسيه زي الكرواسون زي العين. طبعا زي الزبادي والحاجات دي بالظبط، دي حاجات بتبقى ثابته اساسيه. ايوه. وبعد كده بنيجي هنا، يعني هنا بقى بضايع. طبعا ده معروف في كل حته، اللي هو البيض اللي بيتعمل كده، وفي كمان
اهو لسه بقول تختار ساده ولا ميكس. ساده. الميكس بيبقى فيه جبنه وفلفل وطماطم بالظبط. وانا عن نفسي بحب اعمل توست اهو. فاحنا هنعمل وحدتين توست كده. وانا يا جماعه المفروض امسك بده. بس انا عشوائي قوي ولسه صاحي سامحوني يعني. استنى بقى التوست هنا. ايوه هو ده. شاطر. شايفين والله العظيم انا قلت انا عايز اعيش على المركب هنا ما حدش مصدقني. يعني خلاص انا ممكن اكمل حياتي هنا والله العظيم. لازم تجربوا الترفيه دي يا جماعه. دلوقتي هروح اودي دول الاول، بعد كده هاجي علشان هنا بقى في الزبادي والحاجات اللي هنعرفها مع بعض يعني. يلا بينا. وطبعا عايز اقول لكم دلوقتي انا قاعد وتقريبا بخلص الفطار، بس في حاجه مهمه جدا، هي ان على كل ترابيزه زي ما انتم شايفين السانيتايزر بتاعها كحول يعني، والحاجات كلها بلاستيك. دي حاجه اساسيه، وكل الناس بتخش بفيس ماسك، وكل الاجانب متابعين حته الفيس ماسك والتعقيم والكلام ده كله. احنا بس في الانترفيوز لو هتشوفوها او نسال الناس عن رايهم وكده هيبقوا طبعا من غير الفيس ماسك، بس هم ماسكينه في ايديهم. عايز اقول لكم بقى ان على كل ترابيزه بيبقى في الكوبايه بتاعتها والمعلقه. فمثلا هنقوم جايبين النسكافيه السكر طبعا موجود وكل الكلام ده، وبيبقوا سايبين على كل ترابيزه واحده كاتل، واحده فيها ميه سخنه زي دي اهي، وواحده تانية دي بتبقى على حسب الطلب اللي هي بتبقى فيها لبن، بس بدل الصودا هنا بس هنا لبني، دي بيبقى فيها اللبن، ودي بتطلب من اي ويتر موجود على حسب الطلب يعني. غير طبعا ان بيبقى فيه نوعين عصير لو عايزين تشربوا. بس كده، فهكمل فطاري بقى واقول لكم النهارده هنروح فين. دلوقتي يا جماعه احنا لسه على سارة وعلى مركب سارة يعني، وهناخد كده رأي الناس اللي زاروا الرحلة واللي عملوا الترباية من أولها لآخرها. فاحنا هنشوف رأي الناس حقيقي مصريين وأجانب. فاحنا دلوقتي معانا هلو. Hello. How are you? I'm fine, thank you very much. Thank you. Can I know your name? My name is Christina. Christina. Where are you from, Christina? I'm from Germany. From Germany. Yeah. Oh, do you like Egypt? Yes, I like it a lot. And what about Sarah Shuk? It was really nice, nice accommodation, nice view from my room because I had the seaside. Riverside. Yeah. Yeah, that's right. And what about the journey from Luxor to Aswan? It was really great because all the stops were great. I had a good guide, especially in Edfu. We have visited the great Edfu temple and he was really educated and could explain a lot of things to me. So this was a very good experience. This guy is your tour guide, My right? tour guide, yeah, for 3 days now. For 3 days. So it was Edfu, it was Komomo, it was yesterday we went to Abu Simbel and today the Great Dam and I think another time. Oh, it's a boomerang. nice, nice. يلا احنا شغالين. Yes. And it came naturally. Yeah. Another one. وطبعا يعني عارفين المصريين مشهورين بان هم فريندلي وكل الحاجات الحلوه اللي احنا عارفينها. فانا جيت واتعرفت على لويسا من المكسيك، وكمان طلعت انفلونسر. فدلوقتي احنا هنسالها عن رايها في المركب وعن التريب وعن الرحله كلها من اولها لاخرها. So hello again. Hello. How are you? Good, I'm very good. Your name is Luisa, right? Russia. You come from Mexico. Okay, can you tell me what you think about Egypt? What's your opinion?
It's amazing. All is surreal. There's a lot of history, a lot of culture. People is so nice. I definitely coming. Oh, nice. Okay, and what about the ship, Sara ship? Starship is a very luxury cruise and it's so nice. They have a lot of activities. They give a lot of tours. So I really recommend it. Really? Yes. يعني مثلا دي حاجه حصلت امبارح وعايز اقول لكم ان بجد فكتني جدا وكانت حاجه حلوه قوي، ودي من اهم المميزات او الحاجات اللي حصلت هنا فعلا في برنسس سارة في السفينه، وبالتحديد مع شركه اكستنشن جروب. ليه بقى؟ الجروب المصري اللي انا اتعرفت عليه في كل الفئات، في كل الناس هتشوفوهم معايا ان شاء الله. وكمان غير كده عندهم روح حلوه قوي، كابل بقى، ناس متجوزه وعندها اطفال، ناس كبيره وجايه بتشوف الاقصر واسوان لاول مره علشان يعملوا حاجه مختلفه. غير كده وكده كمان عايز اقول لكم بالتحديد عن برنسس سارة انها مكونه من 4 ادوار كده، وكان ورايا في الحته اللي انا فيها دي البار، ودلوقتي هنطلع على الدور الثالث اللي قبل على طول الصندق علشان اوريه لكم. وهنا بيبقى فيه الممرات اللي هي بيبقى فيها الغرف بتاعه الزوار او المقيمين او اللي بيقولوا عليها كباين. ده برنسس سارة زي ما قلت لكم 4 ادوار، واخر دور تحت خالص بيبقى اللي بعد الريسبشن، ده بيكون فيه المطعم علشان نفطر ونتغدى ونتعشى مع بعض. ده كده تقريبا كل الموضوع. دلوقتي بقى يلا عشان نطلع فوق نتفرج على الحاجات. مساء الفل. عامل ايه؟ خير، كله حلو؟ زي الفل. ده يا جماعه حمو، واحد من الناس اللي اتعرفت عليها في الرحله اللي انا كنت بكلمكم فيها، وبالتحديد من اكستنشن جروب، ان هم بجد مطلعين ناس يعني والله العظيم انا ما اتبسطتش ولا ايام الجامعه بجد. فحمو من اسكندريه صح؟ من شيء. طب قول لي بقى العامل الاساسي ايه رايك فيه اللي هو اصلا خلاك تعمل الرحله دي؟ يعني البرنسس سارة اللي احنا عليها دلوقتي المركبه، ايه رايك فيها في القعده؟ احسن حاجه في الرحله المركب بجد، مفيش كلام في كل حاجه، كل حاجه والله، وموفره لك المزارات اكلك وعامله شربك في كل خدمه في نظافه والاستاف كله 100 100. بقى انا دلوقتي معايا طبقين عشان اكيد مش هاجي التربايه دي لوحدي. مظبطينا النهارده عينيك رومي وشاورما وداخلين على الريش ومع بكر حلو دلوقتي. احنا ايه نجيب طبق واحد بس. يا اهلا يا اهلا يا اهلا. دلوقتي بقى احنا رايحين التور جايد بتاعنا او المرشد السياحي بتاعنا مستني تحت علشان نشوف النهارده هنروح فين، بس هم قالوا لي نوبيان ستايل او النوبه يعني، فعشان كده رحت اعمل في نفسي كده. وحاجه مهمه جدا، شايفين الترولي ده اللي عليه الحاجات؟ احلى حاجه هنا من ضمن الحاجات اللي بتقدمها برنسس سارة او مركب سارة، ان بجد بروح اخرج اعمل زياره ارجع الاقي الكابينه متنظفه ومعموله باحسن وجه. يلا بينا على النوبه. يا مساء الورد. يا مساء الجمال. ممكن نتشرف بالعرسان الحلوين المصريين؟ عرسان. ايوه طبعا. برنسس سارة بأمانة الله كفورنيتشر كستاف، يعني مش عايزه ابالغ قوي عشان ما يبانش انا ما اعرفهاش، انا جايه بناء على انفورميشن جمعت من بعض اشخاص جم فيها قبل كده. ريكومنديشن يعني؟ ايوه طبعا. ستاف بشوش. أيوة. يعني ناس جميله مهذبه، يعني تعاملهم راقي قوي، اي حاجه بتطلبها بتلاقيها. انا مش لاقيه حاجه تخليني ان انا ما افكرش ان انا اجي تاني، انا جايه. في رحله الاقصر واسوان انا والمدام تعتبر رحله العمر اللي بنحلم بيها بقالنا حوالي 20 سنه. 5 ستار بالظبط. ده تمساح حقيقي ده؟
تمساح ايه في جزيرة النباتات. احنا دلوقتي يا جماعة في جزيرة النباتات، هي دي جزيرة النباتات، وده تمساح فعلا حقيقي، ده ملمسه فظيع. وهو ده بيجري. واليوم الرابع في أسوان، ودلوقتي احنا على السد العالي زي ما انتم شايفين كده. هو ده السد العالي بتاع أسوان، وبجد حاجة ممتعة جدا. واحنا كل يوم بنصحى الصبح بدري علشان نشوف مزار جديد من مزارات رحلة الأقصر وأسوان مع اكستنشن جروب. ان احنا كل يوم الصبح بنعمل اكتيفيتيز وحاجات مختلفة جديدة جدا وكتيرة. من أول ما بنصحى لحد ما بننام بنزور مزارات كتير، بنروح في أماكن كتير. وحقيقي مصر حلوة جدا جدا، لكل اللي ما شافهاش لازم تعملوا الترباية دي أو الرحلة دي يا جماعة. أنا كل يوم بشوف حاجة جديدة، حاجة كانت فايتاني كتير جدا، وبجد بجد أنا مبسوط جدا ومستمتع بكل لحظة وبكل مكان في الأقصر وأسوان. ودلوقتي احنا رايحين على معبد فيلة. نزلنا من الأتوبيس زي ما انتم شايفين اهو، هنركب مركب كده دلوقتي وهنروح على معبد فيلة. خلينا نشوف بقى احنا ايه رايحين فين وهنعمل ايه. نحن الآن في حضرة التاريخ وعظمة تاريخ حضارة بلدنا. احنا دلوقتي في معبد فيلة في أسوان. زي ما انتم شايفين كده معبد كبير جدا جدا جدا، وحاجة ضخمة جدا وعظيمة جدا، بجد إبهار في كل حاجة. أنا حقيقي يعني مبسوط جدا بالترباية اللي احنا فيها دي أو بالرحلة اللي احنا عاملينها. زرنا حاجات كتير، شفنا حاجات كتير قوي، وبالتحديد بشكر شركة اكستنشن علشان هي وفرت لنا او عامله تور مش سايب اي حاجه، مزارات، معابد، كل حاجه. وعايز اقول لكم كمان ان انا مش لابس الفيس ماسك او الحاجات ديت، بس هم هنا في كل مكان في كل حته بنروحها بتبقى الحاجات دي مهمه جدا، ما بيدخلوناش من على البوابات او من على الجيتس علشان يبقى معانا الحاجات ديت، لان الحاجات دي مهمه جدا سواء للمصريين للاجانب لكل اطياف الناس. كمان عايز اقول لكم ان بجد هنا في حاجات، يعني الطبيعه بتتكلم، الحضاره بتتكلم، كل حاجه هنا بتتكلم. قوه مش طبيعيه، مناظر مش طبيعيه، هوا تحفه. احنا اهو زي ما انتم شايفين مستمتعين جدا بالرحله، ويلا بينا عشان نشوف بقى ايه اللي هنتفرج عليه جوه. يلا.